عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الكرام، الأخوات الكريمات، الناس اللي التحقوا بنا جديد، مرحبا بكم جميع. الناس اللي التحقوا جديد، كنطلب منكم أنكم ترجعوا للقناة تشوفوا الحلقات السابقة ديال هذا الموضوع المرتبط قضية السي أيوب والأطفال ديالو، أولا تمشيو لصندوق الوصف راه غتلقاوها تما. الخوت، هاد الحلقة غناخدو فيها تصريحات مطولة ديال الدراري. البارح خدينا تصريحات مقتضبة ومختصرة، اليوم غنحاول نحط تصريحات ديالهم بخصوص هذا الموضوع جملة وتفصيلة، 3 أو 4 الحلقات. عندنا تصريحات مطولة وكيسول فيها الأب الوليدات ديالو وكيعاود يسولهم علاش، باش المتلقي يعرف بأن الدراري ماشي كيحلموا وإنما كيهضروا، لأن كيسولهم وكيعاود يسولهم نفس الجواب هذا، لأنه داكشي اللي كيقولوا هو الحقيقة ولا شيء غير الحقيقة. الخوت، البارح طلبتكم وطلبت كل المتتبعين أنهم يبارطاجيو وأنهم يوزعوا هذا الفيديو على أوسع نطاق باش الصوت ديال هاد الوليدات يوصل. وطلبكم السي أيوب من خلالي ووليداته من خلالي والأسرة كلها أنكم توزعوا هذا الفيديو باش يوصل. ولكن للأسف أخوتي، وهذه مسألة خلتني كنستغرب، موضوع فحال هذا فيه شهادات حية ديال الناس اللي تعرضوا لاعتداءات كيشيروا لواحد العصابة منظمة خطيرة، وما توزعش هذا الفيديو. ومن خلال اللي شفت، يعني باش نكون معكم واضح، نسبة المشاهدة بان لي أن الرجاء ديال داك الوليدات وديال الأب ديالهم وديالي تضرب في الخوة. هادشي خلاني البارح كنهضر مع راسي، وهضرت مع واحد الصديق الليل ملي سالينا المونتاج وخرجنا الفيديو وكنشوفوا les statistiques، قال لي شتي يا الدغاي وكنتي بنيه زوينة الستير ديالك محلول، كانوا الناس غيتفاعلوا بزاف، وكنتي كتحلون كانوا غيتفاعلوا الناس بزاف، وكنتي كتهضر من الصمته لتحت غيتفاعلوا الناس بزاف. ان الناس ولات عجبهم التفاهة، ولا عجبهم التحلوين، ولا عجبهم قلة الحياة وداكشي اللي ما خصوش يتسمى كاع. للاسف انا باش نكون واضح معاكم، انا والله ما كيهمني هاد الادسنس اولا غير الادسنس. علاش؟ لان قلوا الجنازة كبيرة والميت فار. شتي هاد الرغبة ديالي الملحة على انني نخاطبكم ونهضر على قضايا ديال الناس ماشي مرتبطة بالفلوس، وانما مرتبطة بالاصرار ديالي على فضح الفساد ونبين المعاناة الناس، لانني انا عانيت وكنعرف شنو هو او كنعرف شنو هي المعاناة. اما بالنسبة للفلوس والناس اللي كيسحب لهم راه كندخلوا الملايين، راه والله العظيم على هاد الفلوس ديال اليوتيوب والله بنادم ما ياكل، والله ما ياكل بالله. اللي تشوف ان 1000 مشاهده كتبدا ب6 دراهم، 1000 مشاهده تبدا ب6 دراهم. اذا مشيتي بعتي على النعناع، اذا مشيتي بعتي النعناع تشري ربطه النعناع بدرهم وديها من القصر للعريش او لطنجه وتبيعها ب2 دراهم، عندك 1000 درهم. اذا نوض الصباح وربط اتصالات وكتب وجد وصور، دير المونتاج، راقب، دير من الصباح حتى ل 9 ل 10 الليل، وبدا عاوتاني في مرحلة اخرى ولا في شوط اخر ديال المكالمات باش وجد الغدا على والو. واحد خور والله ما يدير هادشي. علاش؟ لان كيكون عنده بزاف ما يدار ولا باس عليه. انا بالنسبة ليا هادشي ما مسلكنيش، ولكن الحاجة الوحيدة اللي كتخليني كنصر على انني نديرو هو انني كنعرف الظلم وعشت الظلم، وبغيت الاصوات ديال المظلومين توصل. وللاشاره، الحاجة اللي كتفرح. انا اتصل بيا واحد الصديق عزيز من الولايات المتحدة الامريكيه، وقال لي بالحرف ان الفقيه يوم الجمعة في واحد المسجد صغير هضر على عبد ربه الضعيف، هضر عليا، قال لهم واحد السيد في المغرب راه يهضر على الحركات الشيطانية وعلى الماسونيه وهذا وهذا وهذا. هذا فخر وهذا اكبر ربح عندي. شتي ملي اتصلوا بيا الناس يقولوا لي جات لجنة على ود السبيطار ديال القصر اللي هضرتي عليه، وعلى داك السيدة اللي كانت كتمشي بين طنجه والقصر باش تولد، وجات لجنة على السكانير الى اخره، باش اتصل بيا واحد الام وتقول لي بان ولدها المعتقل جات عنده فرقه ديال الدرك، وما غيسولوش على الشكايات اللي دارت مو او باه، وانما قالوا له واش داك الشيء اللي قال عليك الدغاي في الفيديوهات صحيح؟ واش بالفعل انك تعرضتي لداك الشيء؟ هذا هو اكبر ربح، وهذه الحاجة الوحيدة اللي مخلياني مستمر في هذا الشيء اللي انا كنديرو. بالنسبة للقضية ديال السي ايوب وليداتو، انا وليت كواحد من العائلة ديالهم، كنعيش معاه الاحزان والمسرات، وانا غدا عنده المحكمة فحال اللي انا عندي المحكمه، علما ان الهضرة على المحكمة ما غتكون حتى الغدا، لان كاين امور بزاف ما تقال. السيد ولا يخاف يجي للمحكمة وكيجي مخبع خوفا على وليداتو، لان في واحد المرة تعرض لاعتداء ديال مجموعة الناس اللي بغاو يخطفوا له الدراري في وسط المحكمه، وما كاينش اللي يحرك هذا الساكن، بقات الامور هكاك، ودار طلب حماية رئاسة النيابة العامة والمجلس الوطني لحقوق الانسان. هذا السيد هو ذاته، هو نفسه اللي كيعاني على جوج الواجهات. الواجهة الاولى خصوص المحاكمة اللي كدوز في غرفة الجنايات، والثانية اللي متعلقه بالحضانه. الام الفاسده، الام الفاجره، الام المجرمه، حكمت لها المحكمة ديال الاسرة ان الحضانة تكون عندها، بمعنى ان الدراري اللي باعت وشرات فيهم وقدماتهم كقرابين من اجل ارضاء الشيطان وارضاء ذاك الناس ديال ال secte، عطاوها الحضانة هي تحضنهم. واش كاين شي واحد عنده الاتجار في البشر والمشاركة والمساعدة في الاغتصاب ديال الاطفال كتعطاها الحضانه؟ هذه مسائل كتمرض وكتأرق، ما غنهضروش عليها اليوم، غنهضروا عليها حتى الغدا ان شاء الله، تنشوفوا شنو غدير الجلسة ديال غدا. وبالتاكيد ان ما غيكون فيها والو، لان 12 واحد، جوج مسدودين و12 باقيين سالتين، حتى واحد ما غيجيبهم. هذاك عبد السلام عامل لهم عناوين ما عارفين اولا هذاك هارب. هاد السيدة هذه حتى هي راه هضرنا البارح وقلنا ان عندها عناوين متعدده، وزيد وزيد. خليو الله يرحم والديكم، لان بيني وبينكم وقع لي احباط. نخليو هذا الموضوع ديال المحكمة حتى الغدا ونتصنتوا على الوليدات مجموعة ديال الحلقات، ولكن غتكون مسترسله، كاينه اسئلة واجوبه، الاب كيسول والوليدات كيجاوبوا بكل طلاقه وبكل مصداقيه، وكيعاود يسولهم، عندك يتلفوا في الهضره، ولكن تبارك الله ثابتين، لان داك الشيء اللي كيقولوه هو الحقيقه. يقول لك الكذاب سقسيه اولا نسيه وسقسيه، نسيه وسقسيه. هادو عيا ما ينسيهم وعيا ما يدوخهم، ولكن كيقولوا الحقيقه. اذا خوتي نتصنتوا لهاد الوليدات والنداء ديال الاب ديالهم اللي كيستغث من خلاله، كيقول انه خايف على وليداته وكيطلب من المسؤولين يتدخلوا، لان هذا الشيء بزاف بزاف بزاف. تصنتوا لهم اخوتي. كلكم عارفين المشكل اللي عندي وعارفين جميع شوي او بعض المراحل اللي دزت منها. دابا الخوت انا حاس براسي بان الحياة ديالي في خطر، والحياة ديال الابناء ديالي حتى هي في خطر. علاش؟ لان اكتشفت ان هذه عصابة ماسونيه كتمتهن طقوس عباده الشيطان واستحضار الشياطين، ما كتعرف لا الله لا العبد لا حتى حاجة، ما كتامن بحتى حاجة. هاد الناس هادو من غير انهم اعتادوا جنسيا على الاطفال ديالي، كانوا كيديروا طقوس، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ما فيها ما يتسمع ولا يتعرف. اول مرة كنعرفها وكنعرفها من الاسماء ديال الاطفال ديالي. وانا من اي واحد كيشك انا غادي نبدا نسقسي دابا الاطفال، ها هما حدايا مباشرة وغادي نجاوبهم. بابا غنسولكم عافاك وتقولوا لي بالضبط شنو كيديروا لكم. ما شكون اللي دار لك بابا انت بسوله في كيكاحه؟ اسلام، سيمو، ناصر، مرتلامة رشيد، والمرسيدس، حمزة، بوسنان. شكون هو بوسنان؟ هو الأب ديال نور. الاب ديال نوره. واخا، وانت شكون اللي دار لك بسوله في كيكاحه؟ عبد السلام، سيمو وناصر. فاش كانوا كيديروا لك بسواله في كيكاحه كيضربوك ولا شنو كانوا كيديروا لك؟ باش كانوا كيديروا بسور في كيكاحة، باش كانوا كيديروا ليه كانوا كيصوروا. شكون اللي كان كيصور؟ مول الماسك. ياك. شكون هاد مول الماسك؟ وحدين كيلبسوا هادوك الماسكات اللي فيهم الحيوانات. هاكاك زيد. وكانوا والبنات كانوا كيبداو يزرقوا، وماشي البنات الصغار، هادوك الكبار. شكون هما اللي كانوا كيزغرتوا؟ نورا، فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء، سكينة، لبنى، وجولدا ماير. شكون هي جولدا ماير؟ جداتي. هي هاكاك زيد. لبنى، خديجة. هاكاك شكون؟ فاطمة الزهراء الزهراء. كيفاش قلتي لي داك النهار شنو كانوا كيديروا للقرآن في بيت النعاس؟ هما كانوا كتعرف ديك البلاصة اللي كاينة حدا فراشك، بحال ديك coiffeuse، كنتي كتحط فوق منها القرآن. كانوا كيهزوا القرآن بحال هكذا. ملي كانوا كيهزوه، كانوا كيديروا ديك البلاصة بكاكا، وكانوا بحال كيصبغوا بكاكا. مورا كيغسلوا ديك كاكا. مورا كيشدوا القرآن وكيعاودوا يحطوه. يعني كيمسحوا كيحطوا فوق كاكا. واخ، زيد. والرجال ماشي حتى هما كانوا كيزرفتوا، ولكن ماشي كاع، ملي كاينين شي وحدين اللي كانوا كيزرفتوا مع البنات. وكيفاش قلتي لي يا ولدي كانوا كيديروا الديمقراطية واحد النهار؟ كانوا كيكونوا واحد الوراق، ياك سمية. بحال دابا ناصر عنده هو اللي كيبدا يدير الديمقراطية. وكل واحد عنده 3 فيهم السمية ديالو. ياك موراها كتكون عندهم واحد الخشبة بحال هكذا. ياك. الصندوق. موراها كيبداو يديروا لها كيلوحو، كيختار كل واحد 3، واللي طاحت فيها السمية ديالو بزاف هو اللي يبدا يدير لنا. هو اللي كيدير لك بسواله في كيكاحه. وباش كانوا كيبداو يديروا هذيك في القرآن. نورا باش كانت كتشد القرآن. باش كتشدو هذيك. باش كتشدو فحال شي واحد كيضربها بالموس على قلبها. مالها؟ كتبدا دير كتضرب هاكا. يعني كانوا كيديروا الديمقراطية، كيديروا القرعة باش يديروا لك بسواله على كيكاحتك. ياك؟ واحد النهار. وفاش داروا لك بسواله قصحوك؟ كيقصحوني. شكون اللي كان كيقصحك اولدي؟ كان كيقصحني عبد السلام. هذوك اللي كانوا كيديروا لي بسواله في كيكاحو. والسيمو شنو كان فاش خدام السيمو؟ في البوليس. واحد سميتو هذاك السيمو دابا شنو قالوا لنا سميتو؟ محمد. هاكاك. شنو كان كيدير فاش كتمشيو عنده للمرسى؟ واحد النهار كان لي بسواله في كيكاحه. ياك كان يبول عليا. وخرج لي الدم. خرج لك الدم. بل على الارض. بل هو على الارض. وفاش خرج لك الدم شنو درتي؟ ها؟ شنو دار؟ مشى هرب. وعقلتي فاش كنتي كتمشي للمدرسة كتخرج لك كاكا حوايج، كانت كتخرج لك كاكا، واش حقاش كيديروا لك بسواله في كيكاحه ولا ما كتعرفش تمشي للطواليت؟ تفكرت، عرفتي مش كنت كندير كاكا في المدرسة. ياك كانت خديجة كديرني للدار. ياك وسيمو كيدير بسواله في كيكاحه. في الدار. وش ماسك ومو فين بلاصة كيدير لك بسواله في كيكاحه؟ فين؟ في الدار ديالك. فين الدار ديالنا؟ اش من جهة؟ كيفاش في اي جهة؟ فين؟ واش في السفلي، الطبقة الاولى، الثانية؟ السفلي. هو ما بقاش كاري معانا، اش كان كيدير في الدار؟ ها؟ اش كان كيدير في الدار؟ كان كاين اسمها سكينة. شكون سكينة؟ هي اللي كانت كتنعس معها ديما. واخا ما كانش كاري كان كيجي واخا خرج من الكرا رجع كيرجع. وخا ملي كان كاري. راه ما كانش كيخلص، راه بحال غير كايرين انه كاري، اما راه ما كانش كاري بحال. راه ساكن فابور. ساكن فابور. هاك كيجي ويمشي. مزيان. وفاش كنتو كتمشيو للمرسى شنو كنتو كديروا؟ كان سيمو. كان كيخرجنا واش مرات الحبوب ملونة. ولا كانت مرة كتدخل معاه وكيخرجوا حبوب ملونة. ولا عبد السلام ولا سكينة. اش كانوا كيخرجوا الحبوب ملونة؟ كاين شنو الالوان عندهم؟ عندهم بزاف الالوان. كيفاش؟ كاين الصفر. والغوز. والخضر وال violet. وزرق. هاكا. وفين كنتو كديو هاد الحبوب الملونة؟ كنا كنديوهم لشي قهاوي، لشي فيلم. بحالاش هاد القهاوي؟ عاقل على شي وحده؟ بحال ديك اللي ملصقه بماكدونالد. هاكاك اللي لاصقه حدا ماكدونالد، وسط المول ولا بعيدة على المول؟ كيش وسط المول. ماشي دوك اللي في المول. لا. هاكا. وقفتي واحد النهار كان باغي ياكل واحد الحبة. خديجة كانت قالت له لا ما تقربلهمش، راه هذوك راه غير حشيش. حشيش. وكتعرف انت بعدا الحشيش؟ لا. واخا. وشحال من مرة كنتو كتمشيو للمرسى؟ بزاف د المرات ما كناش نحسبو. وشنو واش كيخرج لكم داكشي في الصاك، في الكرتونات؟ في الميكات، واحد الميكات كحل. ميكات كحل. وشكون اللي كان كيمشي عنده للمرسى؟ قلنا لك واش اللي كيدخلوا معاه ولا اللي كيدخلوا معاه ولا كيمشيو؟ كاين اللي كيدخلوا معاه هما اللي قلنا لك، وكاين اللي كيمشيو مثلا تماك وما كيدخلوش بحالي انا. وخديجة وملي تولد. هادشي كنتو كديروه من قبل ما يتولد؟ يعني تزاد. فاش كانت ماماك حامله كنتو كديروا هادشي ولا قبل ما تحمل؟ فاش قبل ما تحمل؟ قبل ما تكون حامله؟ لا ملي كانت حامله، ولكن قبل ما تحمل بشي شوية، قبل ما تحمل كانت. يعني هادشي غادي يكون تقريبا في 2018 بدا هادشي على الاقل. وكان واحد الحبوب وحده فيها الابتسامة. شنو اللون فيها هذه اللي فيها الابتسامة؟ وحده فيها بحال البرق. هاكاك الرعده بحال العلامة ديال الضوء. مزيان. وهذوك بحال السهم معوج. البرق اللي كنعرفوه. وفوق منه واحد السحابة. شحال اش من لون عند هذه؟ violet. وفاش كنتو هذوك وقلتي لي هذيك قطع خشبيه، فين كانوا كيديوهم هذوك؟ كانوا كيديوهم؟ كانوا كيديوهم الفيرما. واش اللي كانوا كيديوهم ولا اللي كانوا كيجيبوا الخشيبات؟ منين كيجيبوهم ولا كيديوهم؟ فين كانوا بعدا كيخزنوهم قلتي لي؟ في الفيرما. ولا في ديك السفلي. ديك الفراش اللي في ديك بيت نعاس اللي في السفلي. البيت نعاس. التحت ديال الفراش كانوا كيحطوه تماك، ولا كانوا كيحطوه في الكراج. والحبوب ملونة كلهم كيحطوها تحت الفراش ديالك ولا شماط عرفتي السطح. كيكون واحد الباب. اييه. وكيكون واحد فين كنا كنحطو السبرديلات قديمة. هاكاك. هذاك البلاكار الكبير. فين كنت كتحط دوك الكتوبه ديالك؟ فين كانوا عندي الكتوبه؟ تما كانوا عندك كيديروا داك الشيء. وكنتو قلتوا لي شي مرة كيخزنوا على برا في شي بلاصة، فين؟ الفيرما. لا حدا الدار. فين كان كانوا كيخزنوا؟ لا ماشي كنا استاذه سعاد كان كنديهم عند استاذه سعاد. استاذه سعاد اللي كتدير لكم السوايع. كنتو هاد استاذه سعاد واش كنتو كتقراو عندها عادي ولا كديروا شي حاجة اخرى؟ كنقراو عندها وش ما كنا كنباتو عندها. كتباتو عندها؟ هي كدير لكم غير السوايع؟ واخا كنا كنديرو معاها السوايع كنا كنساليو. ياك. واخا كنا كنساليو كانت كتبقى معانا. كنبقاو معاها في المدرسة ولا في الدار. شو باش كنقولوا لها دينا الدار ياك. وباش كنقولوا لها دينا الدار كتقول لها لا ما تمشيوش كاع. هاكاك. وفاش ما كتمشيوش شنو كتبقاو معاها حتى فوقاش كتجي؟ وقلتوا لي شي مرات كنتو كتمشيو للمدرسة بكري ولا؟ كنا كنمشيو مع ديك الخمسة وديك الجوال. علاش؟ علاش؟ ما نعرف، ماما كتبقى ناعسه. وخديجة كتفيقنا كديرنا بحال هكذا وكتبقى دينا معاها وكنبقاو حدا المدرسة من الخمسة. واش ما باش كنرجعو كنبداو ندقو على الدار، ندقو على الدار نصاليو. ما كيجاوبش حتى واحد ياك. اييه. تا كتجي خديجة كتفتح الباب لينا. وهذاك قلتوا لي شي مرة كيفيقوكم بالليل ولا هذا؟ كيدونا مع الفجر، كانوا كيدونا ماشي كيدونا مع الفجر، كيدونا مع نص الليل. وكانوا كنرجعوا مع ديك الربعه. وفين كتمشيو؟ كنا نمشيو مولاي عبد السلام. ولا مولاي بوسلهام ولا بني عروس ولا الدلالحه. شكون اللي كان كيمشي معاكم؟ انا. وملي تخلق. وعبد السلام ونوره وخديجة. وفاش كنتو واش ملي كانوا كيمشيو معنا واش مولاي عبد السلام يعني ديما ولا؟ لا لا هادشي الليل، هادشي غير الليل. وفاش كتمشيو ديما شكون اللي كيمشي معاكم؟ هادشي اللي قلت لك دابا. ولا شي مرات كان كنمشي مع واحد المرة كانت مشات معنا سكينة. وشي مرات اخرين كانت كنمشي سيمو في طوموبيل اخرى. هاكا. في الطوموبيل كي دايرة؟ ديال من؟ ديال سيمو. فورد فيستا. اللون ديالها؟ بيض. هاكاك. هادشي شنو كتكونوا غاديين ديك الساعة؟ شنو هازين معاكم؟ حبوب ملونة. وهذاك وقلتوا لي على داك الشيء كانوا كيديروا دوك الرقصات كيكونوا عريانين. وهذا شكون اللي كان كيدير داك الشيء؟ عسلام. سيمو وناصر وحمزة ومطلع راشد وبوسنان. وشكون اخر؟ واش الرجال مع العيالات ولا الرجال مع الرجال ولا العيالات مع العيالات؟ الرقاصات ولا ملي كانوا كينعسوا؟ ملي كينعسوا بحال قول كامل. ملي الرقاصات كانوا كيديروا الرجال مع البنات يعني مخلطين. وفي كانوا كينعسوا البنات مع الرجال. ولا البنات مع البنات ولا الرجال مع الرجال. شكون هما الرجال مع الرجال اللي كينعسوا بعضياتهم؟ واش اللي كيدير مع هادو ولا؟ اللي يقول كيما عبد السلام كان كيدير مع سيمو وناصر وحمزة. يعني كيدير لهم كيما كان كيديروا لكم نتوما، يعني هو كيدير لهم بسواله في كيكاح. لا، شي مرات هما كيديروا لهم بسواله في كيكاح. شكون اللي كيدير الاخر بسواله عاوتاني؟ عبد السلام ديما كيدير بسواله في كيكاح، وحنا يقدر يديروا بسواله في كيكاحتو. كيدير بسواله لعبد السلام. عبد السلام باش كيشدو بعض، كيكونوا شدوه من رجليه ومن الاخرى ومن اليد ومن اليد باش يديروا له بسواله. كيديروا له بحال هكذا، بحال شي نجمه. صافي كيقيدوه وكيدير له بوسنان بسواله في كيكاحه. شكون هو بوسنان؟ هو راجل جداتي. راجل جداتك. وعاوتاني وهذا شكون قلتي شكون اللي كانوا كيديروا بسواله في كيكاحه لبعضياتهم؟ عبد السلام. كان كيدير بسواله في كيكاحه هو عبد السلام، كان كيدير غير بسواله في كيكاحه الرجال، كان كيدير لسيمو وناصر وحمزة وبوسنان كان كيدير له. شكون اللي كان كيدير بوسنان بسواله في كيكاحه؟ كان كيدير بسواله في كيكاحه. حتى واحد. وكانوا كيديروا بسواله، هو اللي كان كيدير بسواله في كيكاحه، ماشي هما كيديروا بسواله. وعمر وشكون اللي كان كيدير؟ قلتي شي مرات كيديروا الرجال وبزاف د العيالات والعيالات وبزاف د الرجال. الرقاصات. الرقاصات كانوا بحال هما الرجال والبنات. وكانوا كيبقاو يتخالطوا بحال يتمازجوا، كيبقاو يديروا شي لقطات غراب. وكانوا كيديروا بسواله كيكاحه حتى فاطمة الزهراء. الزهراء شكون هي؟ ديك اللي دايرة queen، رانيا queen. هذيك اللي جات من ديك النهار عند قاضي تحقيق. هذيك شكون اللي كان كيدير لها بسواله في كيكاحه؟ حمزة شكون؟ ناصر البنات كيديروا معاها حتى هما كيتلاصقوا معاها. قلنا لك البنات مع البنات. البنات مع البنات. شكون اللي كيديروا البنات مع البنات اولدي؟ نورا. اييه. سكينة. فاطمة الزهراء زهره. وبلدة مير. اييه. وخديجة ولبنى. كاملين كيديروا. فهمتي مول الماس. واحد مول الماس كان جا من الطيارة. الطيارة كاع؟ اييه. وكان عندهم بحال coffre-fort. ياك. coffre-fort. بحال هذوك الخدمة كيكونوا ياك. كانوا عامرين بالفلوس. ياك. وحنا ما فتحناهمش في الطوموبيل. فتحناهم حتى الفيلم، وماشي غير مرة وحده، جا جوج مرات. المرة الثانية هذا مول الماسك هما اللي ما عرفتوش اولدي ياك. المرة الثانية ما جابش. وهذاك اللي فاش كانوا واش قلتوا لي كانوا كيصوروا؟ كانوا كيصوروا ملي كانوا كيديروا بسرعة الكحه. واش كيديروا لبعضياتهم ولا فاش كيديروا لكم نتوما؟ ملي كيديروا لنا حنا، ملي كانوا كيديروا بعضياتهم، وملي كانوا كيديروا بزاف بهم. هما ديما ملي كيديروا شي حاجة خايبة كانوا كيصوروا. وكان واحد مول الماسك شنو جاب واحد النهار، هذوك اللي كان في الفرعه وجاب واحد ياك عامل غير ماركة وحده هي ايفون. هاكاك. لا خلينا دابا نسولو على بسواله في كيكاحه، عاد نرجعوا لل coffre-fort وايفون. هذاك فاش قلتي لي انت كانوا كيصوروك، شكون كان كيقول لهم؟ شكون كان كيصور فاش كانوا كيديروا لك بسواله في كيكاحه؟ في الفيرما ولا في الدار؟ في الدار. عاد داروا لك بسواله في كيكاحه في الفيرما وفي الدار؟ ها قول لي في الدار شكون؟ في الدار كان كيصور عبد السلام. ماشي مول ناصر، هذا كان كيدير عبد السلام، كان كيدير بسواله في كيكاحه. كان اما ناصر ولا سيمون كان كيدير بسواله في كيكاحه، ولا كان ناصر كيدير بسواله في كيكاحه. وفي الفيرما كان واحد البيت بيض وفيه الكاميرات في القنوط. ياك. وهذاك البيت الابيض بحال هذيك الدجاجة اللي كنا شفنا حمزة فيها. اللي وانا ياك بحال هذيك. كان شي واحد كيجلس على واحد الكرسي كيبدا يطلع على عبد السلام كيدير لنا بسواله كيكاحه، ولا شي واحد كيبدا يشوف كي. وقلتي لي نهار دار لك بسواله في كيكاحه خرجت لك كاكا بالدم. حتى انت؟ لا هو ملي قلتي له داكشي. ملي بغيت وقول لي كيفاش قول لي فوقاش اول مرة قلتي لي بسواله في كيكاحه فين كنا؟ كنا في وسط. قول لا طارت الفات ليك. قول. كنا غاديين كنا عندي كان شي اديب. وقلنا حدا واحد جبوله حدا تازه في واحد الهبطه. وحدا واحد جبالو ولؤي قال لك راه سيمو كان كيدير له بسواله كيكاحه وكان كيبقى يشطح. ومراد انت كنت غتفقد تسوقها في الفولات عندك كسيده. ايوا الحمد لله رب. كتبقى تقول له صافي اسكت اسكت ما تزيدش. هذا الشيء على هذا. وقلتوا لي قلتي كانوا كيديروا لكم شي حاجة باش كينعسوكم ولا؟ كانوا كيديروا واحد بحال واحد العصير. بحال jus d'orange كيكونوا orangé. وكنشدوه وكنبقاو نشربوه، بعد كيتحاولوا راه هو عصير. ولكن. ولكن ملي كنشربوه كنبقاو نعسو، كنعسو في الدار. ملي كنرجعو كنلقاو راسنا في الفيرما، ولا ملي كانوا كيديروا لنا باش نشربوه كنعسو، مورا كنلقاو ملي كنفيقو ما كنلقاو حتى واحد في الدار. كيبقى يبكي ياك، وانا كنت كنبقى نسكتو. واجي ما عمركم ما داروا لكم العصير ونضتوا لقيتو كيكحتكم كضركم؟ ما عمرهم داروا لكم؟ وقعت لنا. وقعت لك؟ شنو وقعت لهم؟ كانوا داروا لنا العصير ودغيا علاش بحال النعسه كتفيق الناس وكتفيق كاع ما كتحس بالوقت بحال هكذا طق طق. ملي فقنا بقى كيضرو كيكحتو، كان كيبقى يدير بحال هكذا. الله صافي. وعاد ثاني هذيك اللي قلتوا لي دابا رجعوا لي، قلتوا لي كاكا والبول وديك النجمة. واحد السطل كبير ياك، ماشي سطل كبير، سطل كبير وشي سطل صغار هكذا. كل واحد كان كيدير فيها الكاكا ديالو والبول ديالو ياك. اييه. وكانوا عرفتي ديك المغلوفه الكبيرة اللي كيديروا بحال باش كيعصروا المرقه وداكشي. كانوا كيبداو هذاك السطل الكبير كيبداو يديروا له وهذاك وواحد المغارف الصغار اللي كناكلو اللي كنبداو ناكلو بهم بحال الحديدة ولا شي حاجة. كانوا كيبداو يخلطوا بهم هذوك. هاد الشيء هذا عباد الله اللي كيقولوا هاد الوليدات، حسبي الله ونعم الوكيل في اي واحد شد هاد الملف ديال هاد الولاد وما كيسمع ليهمش بحال هكا، الله ياخذ فيهم الحق كاملين كاملين. هما خوتي كتسمعوا الدراري كيفاش كيهضروا ويقول لك شي واحد هادو محفظين. قول لي يا بابا هذاك كيفاش قلتي لي هذيك النجمة اللي كدير في الارض، كيفاش كديروا لديك النجمات؟ كانوا كيديروا بحال واحد النجمة بحال ديال اسرائيل، مثل النجمة ديال داوود. مقلوب. موراها كانت نورا كتبقى تدخل وكانت كتبقى تغوت وكانت تقول ارجوك ارجوك بحال هكذا ياك. مورا كيبقى يتغير لها الصوت. وشنو كانوا كيديروا في ديك النجمة؟ اش كانت كديروا في وسط ديك النجمة؟ بزاف د الحوايج. كانوا مثلا كيقولوا الانبياء كيبداو بحال كيديروا بالترتيب. بحالاش؟ من ادم حتى محمد، وملي كيديروا محمد يبقاو يديروا تفو تفو. عاود ولا مش طبعا. وانا كانوا كيبداو يقولوا، كانوا كيقولوا عليا، كيبداو يقولوا بالحروف بالعربية هكاك. وانت ايش كيقولوا؟ وانا كانوا كيقولوا لي عادي، ولكن كانوا كيشدوا لي حوايجي وكيحطوا فيهم كاكا وكيبقاو يلحسوهم هكذا. وانا كيقولوا سميتي كيديروا غير حوايج عاديين. كانوا حوايج عاديين اللي كانوا كيدونا باش نسعاو بهم. على كنتو كتسعاو؟ كيفاش كتسعاو عاوتاني؟ كانوا كيشدوا لنا الحوايج شي حوايج زوينين عاديين بحال هكذا، وكانوا كيبقاو يقطعوهم وكيلبسوهم لنا، وكانوا كيبقاو يقولوا لنا نسعاو. فين كنتو كتمشيو تسعاو عاوتاني؟ كنا كنمشيو بزاف د البلايص. شكون اللي كيديكم؟ شكون اللي كان كيسعى معاكم؟ عبد كيسعى حتى هو؟ هو ونورا. وقولي شنو كان اخو. وكانوا كيقولوا لي انا نبقى ندير بحال شي زيزور ما كيبقاش هذا. حقاش انت تبان وكتبان هكاك مستخبى بدوك الحوايج. وعرفتي نورا شنو كان عرفتي كانوا كيديروا الاخرين كانوا كيديروا بحال الوسخ وكيرميو لنا بحال هكا، كيبقاو كيسخوا لكم وجهكم بالغبره والغيس. عرفتي نورا شنو كانت كتقول؟ كانت حامله. كتبدا تقول لهم عطيوني شوية د الفلوس. هادشي حامله وكتسعى. كتقول لهم باش بغير باش. وهذاك الشيء اللي قلتي لي كانوا كيدخلوا للطواليت يهزوا، شنو كانوا كيجيبوا من الطواليطات ديال القهاوي؟ كانوا كيشدوا كدا الكلينات اللي كاينين papier hygiénique. Papier hygiénique اللي كيكونوا في الزبل. كانوا كيشدوهم وكانوا كيدوهم الفيرما وكيبقاو يديروا لهم كيلحسوهم. كيلحسوا papier hygiénique فيه كاكا. تفو لا حول ولا قوة الا بالله. وكيفاش قلتي لي ونهار قلتي لي راه الصلاة ديالك حرام؟ كنت عرفت ديك البلاصة اللي كنت كتصلي فيها كتحط فيها راسك بحال هكذا اللي كنسجد عليها. مالها؟ كنت كتحط فيها راسك. ماما كانوا كيشدوها وكان سيمو اكثر هو اللي كيدير لها، كان كيشدوها وكيمسح بها بسوالته هكذا باش انا هكاك، باش انا كنجي نصلي نهار كنجي للدار نصلي على السجادة. كنت كتصلي بزاف على السجادة، كنت كتصلي حتى في الارض. انا الحمد لله ربي هذا. وشنو خرج؟ وعرفتي هذيك المخدة ديالك فين كدي؟ اللي كنعس عليها في النعاس. هذاك الغشه كيحيد. وهذيك اللي كتبقى هكذا فين كتحط راسك عليها ياك كيلقوها هكاك وراه كيخبزوها. اجي قلتي لي شي مرات كانوا كيجيو الرجال بزاف ينعسوا مع نورا، شحال من واحد؟ 6 في دقه وحده. في الفرش ديال، تعرف الفرش ديال قداش كبير؟ كتكون نورا واقفة الوسط، وواحد هكذا واحد هكذا، يعني مثلا كيكون معاهم عبد السلام ولا لا؟ كيكون كيصور وكيضحك هكذا. شكون هاد الناس اللي كيكونوا كيفاش دايرين هادو اللي كينعسوا معاهم؟ كيكونوا شافين عندهم داك الحوايج مقطعين. مقطعين كامل. كتنعس مع. كيفاش مع الخوا كتخيل؟ بحال هكذا، بحال كتنعس مع الخوا. مع شتي الخيال. بحال كنعس بوحدي. صافي. ولكن ملي كتبقى ديرها بحال كتخيل شي واحد حداها وكتبدا وعرفتي وهادوك هذوك الاخرين كانوا بحال كيحلفوا شي وحدين عاودين. وقلتي لي كياكلوا شي حاجة، قلتوا لي شي كيخلطوا كاكا والبول. كي داير داك البول؟ بول بيض. بيض بحالاش؟ بحال الحليب، بحال الحليب. كيخرج لهم البسواله ديالهم. هو ودابا خرجهم. كتقول لهم زيدوا الرقاصه، زيدوا الرقاصه. يعني الماني هاكا. وكي كيديروا ليه؟ كياكلوا عادي؟ شكون اللي كان كياكل داك البول وكاكا وداك؟ نقول لك. ها قول. عبد السلام وسيمو ناصر ونورا وسكينة وسيمو. هاد الفيديو هذا راه بغيناه يوصل للسي الحموشي والسي الداكي، بغيناه يتنشر، لان الناس المسؤولين ما بغاوش هاد الشيء، بغاو هاد الاولاد يضيعوا، بغاو هاد الاولاد يقتلوهم. بغينا هاد الفيديو اسيدي يوصل للسي الداكي والسي عبد اللطيف الحموشي والسي عبد النباوي، ويوصل لرئيس الحكومة، ويوصل لجلاله الملك. راه ولاد المغاربة، راه المغاربة ولادنا ها شنو واقع ليهم، وحتى واحد ما بغى يعطي لهاد الاولاد الحق ديالهم. هاد الاولاد راه تصنتوا لهم الجمعيات، راه تصنتوا لهم مساعدات قضائيات، راه ما خلا ما تصنت ليهم. راه عندنا مشكلة سيدي، الله يجازيكم بخير، في طنجه. راه ما يمكنش هاد الولد هذا فاش يوصل باش يتصنت ليه المسؤول اللي خاصو يتكلف بالملف يبقى يسكت ويقمعنا ولا يهدد باهم بالحبس، راه ما يمكنش. ولا فاش بقى تقول له شي معلومات اللي كتهم الامن يبدا يقول لك غادي نحول الملف لمحكمة الارهاب وحقوق ولاد كيضيعوا. راه الناس معروفين، وها هو قالها الولد، قال لكم ما يعطوكش الوقت. راه ماشي من حق القاضي اللي كيدير التحقيق يقول بالله هذا الشيء راه كاين. اللي كيقول لي هذا الشيء راه ولادي هادو شنو واقع لهم، تعرضوا لاعتداء جنسي، والله ياخذ الحق في هادو اللي كاع اللي كيتفلاو على الملف. بابا وكانوا كيهدونا. باش كيهدوكم؟ كانوا كيقولوا لي غنقتل ونقتل باباك ويقتلني حتى انا ياك. وموراها هادشي علاش ما كنتش كنقول والو. كما سمعتوا حقائق مؤلمة، وقائع مؤلمة. السيد كيطلب من المسؤولين ومن رئيس الدولة أنه يتدخل، لأن هذا الشيء اللي وقع عليه وعلى وليداته هو باقي كيعاني إلى حدود الساعة، وخايف على ولاده وخايف على راسو. باغي أن المسؤولين يتدخلوا، أن هاد الناس ديال القضاء اللي ما داروش خدمتهم على الوجه الأكمل، إذا كان شي حاجة ديال الطبلة لتحت خصها تفرش، وخص كل شيء يتقدم للمحاكمة وكل شيء يتسائل. هذه هي الحقيقة، هذا الشيء اللي خصو يكون. ما غنقول لكمش بارطاجيو ولا ما تبارطاجيوش، انا واخا يشوفوني 10 الناس انا غندير اللي عليا، انا اللي غندير عليا اللي عليا، انا الواجب ديالي غنديرو. وممكن ان نقلب الفيديوهات ديالي باللغة الفرنسية، نولي نخاطب شي شعب اخر اللي غيفهمني واللي غيقدر بكل صراحة المعاناة ديال هاد الاطفال، لان هاد الاطفال غيخليوني نبدل التوجه ديالي. هاد الاطفال ماشي عادي غيخليوني، راه خلاوني انني غنبدل التوجه ديالي. ويمكن نسالي تم هاد اليوتيوب هذا، انما à quoi sert انك دير اليوتيوب وتمرت باش تعتق واحد مجموعة ديال الاطفال، ولكن الشعب غائب. الشعب فحال اللي كيقول هشام جيراندو ولا.